بعد الخطوب الشاركة والظلم والأوزار، تلك الليالي الحالكة تزداد بالأنوار. قصة أبي لهب مع النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. أحبابي، النبي عليه الصلاة والسلام حين بدأ بالدعوة إلى الله عز وجل وأمره الله أن ينذر عشيرته الأقربين ودعا الناس ليستمعوا إلى دعوته وأنه مبلغ عن الله عز وجل، قام أبو لهب وقال للنبي عليه الصلاة والسلام: تبا لك، ألهذا جمعتنا؟ فنزل على نبينا عليه الصلاة والسلام: تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب. هذه الآيات نزلت في أبي لهب، فهذا دل يا أحباب أن أبا لهب سيموت على الكفر ومات على الكفر، وفيه أنه معذب ولا يخفف عنه العذاب. فلا تلتفتوا لما يقال في بعض الكتب بأنه يشرب الماء البارد كل يوم 2 في جهنم، هذا معارض للنصوص. ثم قامت امرأته أم جميل كان يقال لها تريد ضرب النبي والعياذ بالله، حتى نزل قول الله: وامرأته حمالة الحطب، كانت تضع الحطب في طريق النبي معترضة طريقه صلى الله عليه وسلم. في جيدها حبل من مسد، تجر يوم القيامة بحبل من نار من عنقها، جيدها أي عنقها. هذه المرأة والعياذ بالله أيضا ختم الله لها بالكفر. أجارني الله وإياكم من سوء الحال، وختم الله لي ولكم بالحسنى. سيد الملائكة بالأمر